شكو شيء ملثم؟ حجي هذا اللي يريد اللي بيهم يوزعهم بالمكانات. هذا بالعيد. عبر راح يقتل بالعافية. هاي السلاح موجود هناك، السلاح موجود. خليك عمي. ذاك يأشر له يأشر له. ارجع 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 يا ولد ارجع. يا ولد تعال ارجع يا ولد. يا اخي قبل العالم. والله العالم. الرمل الان بالبيكيسي، الرمل الان. هذا ابو البيكيسي والفوق يعطي هذا يعطي اشارة للمظاهرين. شوف بابا ابو البيكيسي باعله. هذا خيس علي يقول انا ابن الوطن، هذا والشهداء كلها طاعت. انا متونس ما عندي مش عارف. كاميرتك موبايل من هذا؟ موبايل من؟